أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الناس من الجنة والناس سورة فلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سورة إخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد